نعم، قلت لي انايا فين هو الولد؟ باغا نشوف الولد. هو يقول، ملي قلت لي باغا نشوف الولد، هو يقول لي شوفي في صحتك، اش بغيتي الولد دابا؟ شوفي صحتك هي الاولى، واش انت لاباس؟ قلت لي لا، باغا نشوف ولدي. بقيت نقول لي باغا نشوف ولدي، حيت انا فاش جبدوا لي غليظ غليظ بزاف وبيض شويه. واحد شوية جابوا لنا الدري كحل، ويلي، الدري كحل وما عندوش العينين وما عندوش النيف، داير هكا هكا، عينيه بحال هكا مسدودين وفم وجهو مقحص وعندو ثقبه هنا وثقبه هنا والنيف ما كاينش. بديت نقول لهم شكون هذا؟ قالوا لي ولدك. قلت لهم لا، ماشي ولدي، حيت انايا عثمان فاش تزاد البنات تزاد بيض وشفارو طوال وحروف هكا وبيض بيض بيض وفمو rose وشعرو حتى لهنا. عثمان تزاد ايه من الجمال عثمان. دابا نشارك معكم التصويره ديالو. ادم عزي وعدو تقبه هنا وتقبه هنا وهكا وخايب. دخلوني، قلت لهم ماشي ولدي هذا اللي شفت. ناض مصطفى قال لي ولد من هذا؟ قال لي ولد، قال لي لا، ماشي ولدنا. قلت له هو يجي ويتنوض ديك الطبيب وناض الصداع في داك السبيطار ويقول لي غادي تحملوا مسؤوليتكم، كطعنوا راه غادشي الا كبر غيكبر الموضوع، غادي يولي داخل فيه المخزن، تحملوا مسؤوليتكم. ناض مصطفى كيقول لي ماشي ولدي، انا قلت لهم ماشي ولدي صافي، قلت لهم انا ماشي هذا الولد اللي شفت. قال لي راه غادي السبيطار غيتابعكم وحنا نديرو هادو. المهم ناض واحد الصداع، هو تعصب خرج. المهم ديك ماشي ولدي بقات في راس مصطفى هنا، انا بقات ليا في راسي. جيت للدار هنايا، جينا للدار كلشي، جات عدوزتي، جاو خواتاتو كيشوفوا في داك الدري كيقولوا ولد من هذا؟ قال لي بقاو يشوفوا فيا، انا قلت لهم انا راه جاب الله، انا من النهار اللي متزوجة مع راجلي ما كنخرج ما كندرش البلاصة اللي فيها ما فيها لا transport لا والو، ساد عليا ليل ونهار. بقيت كنشوف فيهم، قلت لهم شنو؟ قالوا لي ولد من هذا؟ قلت لهم ما عرفت، عطاو لي في السبيطار. بقات ديك اللعيبة بدلوا الدري في السبيطار، هذه اللي بقات في راس مصطفى وفي راس عائلته وفي راس كل شيء. راه الدري مبدل في السبيطار، جبنا دري عزي. والواعره شناهي؟ دار الدري شهرين فمو هرب ليه، ولا فمو هنا ونيفو هنا وعيني هكا، وخرجت لي جبهته من هنا تبوطات ودخلات لي راسو من هنا، ولا الدري بحال معوق وخايب خايب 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 خايب، ما تشوفيش فيه. مصطفى كره الدري، ما بقاش كيشوف فيه، كرهه، روحو هو عثمان، عائلته روحو هو عثمان، وهداك الدري راه مربينو كيتسمى ماشي ولدنا. هذاك الدري بغيتو انا، قلت لي سوا خايب سوا زوين، ولدي ماشي ولدي، انا باغا ننسى هذا الموضوع، انا غنربيه الدري صافي ربيناه. بقيت انايا ملي كنمرض كينوض مصطفى في الليل، كينوض الناموسيه ديالو كيرضعو، كتصوروا ملي كيبغي يرضعو شوفوا واش كيدير الرضاعة نتوما البنات، قسما بالله العلي العظيم هادي الرضاعة كيدير له هكا وكيدير له وجهو هكا، اقسم بالله العلي العظيم وهو هذا ال live ونتمنى يشوفوا، الا كيدير الرضاعة هكا وكيدور وجهو، عمرو باسو ياك. شوفوا المفاجاة شنو هي، هي داك الدري غادي وكيخياب الجوع وما كاينش اللي ما كنتلاقاش معاه في الزنقة تيقول لي يا ساره نتوما حنا العيسيات، كيقول لنا العيسيات في بوسكور معروفين، تيقول لي عائلة العيسيات زوينات وتا عائلة العثماني زوين، وهذا منين جبتوه؟ بنادم ما كيراعيش المشاعر. ميقت كنميك متعايشه عاجبني مصطفى مربي عثمان، انا مربي ادم، ومصطفى كلهم كيبغوا عثمان ادم، ما كيحملوا حتى شي واحد. الدري دار 7 شهور ولا بلق شاب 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 زعر. دابا نوريكم تصاورو، وبقعه هنا عنده في راسو شهبه دواره فحال هكا، عنده في راسو شهبه زعر، ولا ديك البيوضيه ديال صحاب البرص. اش ولاو كيقولوا؟ او هاد الدري منين جا؟ تبدل مسكون، ولاو يقولوا مسكون. بقيت معاهم كندير، ولاو يقولوا عليه مسكون، عائلته مو خوتو داكشي قالوا مسكون، كان كحل رجع ابيض. دار ادم 3 سنين ولا كيتحرف، دار 4 سنين ولا كيتحرف، دار 7 سنين مصطفى فوتوكوبي بحال حاشاكم خراه، فوتوكوبي ديال مصطفى. البيوضي يرجع ليا، والنيف مصطفى، عينين مصطفى، فم مصطفى، فورمة مصطفى، القلدة رجع. دابا كيقول لي. انا نادم بزاف على داكشي اللي كنت كنقول فيه. الدري بدلوا لي، ما كانش عاطيه الحنان، دابا هو ولا عزيز عليه، تيقول لك الا ما كاينش ادم ما كاين والو، فهمتوني؟ قسما بالله العلي العظيم الا ولا فوق دير هكا دافع داك الصدر ديالو، ديك مصطفى محطوط من صوت، يعني باه. فهمتوا البنات؟ ولكن واحد الحاجة اللي تنقول لي ما نسمحش لك فيها هي ما عمر داك الدري عطاه الحنان. غنقول لكم 3 سنين ولا 4 سنين ما عمرو عطاه الحنان، ديما تيقول لك بدلوا لي في السبيطار، بدلوا لي في السبيطار. صدق خارج لي العظم من هنا فحال باه، الفورمة ديال باه، كلشي ديال باه، هادشي اللي كاين. واش توام؟ لا بيناتهم. انا ملي كانت عند عثمان 4 شهور انا حملت بادم، فهمتوا كيفاش؟ كان مخنوق في البطن ديالو كما خويا الاول تزاد مخنوق وكحل قريب يموت. اويلي درت تزاد وبنات، وراه تزاد خايب. واش كتعرفوا شنو هي خايب؟ ابشع الصور هي اللي تزاد فيها ادم. وتبارك الله ادم دابا راه الا شفتوه مباشرة زوين، راه كتشوفوه، راه كلشي كيعجبوني. عثمان كيشبه ليا انا في الوجه، ادم كيشبه لباه. انس ما عرفتوش لمن كيشبه انس مازال ما مفرش لمن كيشبه زعلوت. وكان مصطفى تيقول لي باغي بنيه، كان تيقول لي مؤخرا فاش كان قال لي نرجعوا داكشي، قال لي الا بغيتي نرجعوا نديروا programme ونولدوا بنيه. وصافي ما كتبش غادي نرجعوا، هو الله يسهل عليه، يمكن راه شاف حياته، الله يسهل عليه، بس انا الله يسهل عليها، شنو نقدر نقول لكم. ولكن واحد الحاجة، هو واخا خرج معايا اللعاب، مو دابا انا عزيزه عليها، خواتاتهم عزيزه عليها، كيقولوا ليه ما شفناش منا العيب، واخا كنظلموها ولا كندابزو معاها ولا نعايروها ما كتردش علينا الهضرة في داك الوقت. اما دابا ناري ما نصبرش، نكذب عليكم، الشواقر. واش غتربي بنيه؟ اختي ديك البنت ما بغاش السعديه، بغات تربيها. البنات شكون اللي باغا تربي بنيه؟ راه كاينه واحد البنت ولكن سمرة باغا تولد بنيه، غتولدها اليوم، يمكن راه شاده الوجع من البارح. سمعي سعديه، انا ولادي بقاو معايا بينهم، قالوا لي قالت لي السعديه ما تربيهاش، كيف تربيها بغيتيها تخزري والاخر يقول لها ماشي امك تمشي وتخليك، والله انا بغات معاك. انا ما كرهتش نربيها البنات، امها سمرة وطويلة وعندها الهردوسيه كبيرة ديال الصحراويات وباينه فيها قاصحة. ولكن السعديه ما زعمتنيش، قالت لي غتندمي. جارتي كانت والده الولاد رباتهم تا كبرت وجات تدات امها، كتمشي بنتك الخدامة او دات عليها. امي السعديه راه مربيه 12 واحد، نصهم داوه والديهم ونصهم كبروا هربوا. سمعوا، قالت لي غتصدمي، شوفوا سمعوا، قالت لي تصدمي، قالت لي غتصدمي، قالت لي مسكينه انا بقاو لي غير السميات كنتفكرهم بيهم. قالت لي كيخليوك حتى كتكبري ليهم ولادهم. خليهم كلشي دابا امي خواتي يدوها، هي الاخرى تدوها. قالت لكم البنات دوزات، قالت لك ودابا دازت عليها، باش امي سعديه تنصحيهم. انا غنرجع نخاوض امي. لا امي سعديه، البنات اللي كيتفرجوا فينا دابا بنات اليوم باش تنصحيهم؟ هادو ما غيديروا والو، ما غيديروا والو. غتقولي لي نصحيهم، نصحيهم. هادي لازم تفهم. تا نصحيهم، نصحيهم امي. شوفي شنو؟ بنادم ما تلاش كيتيق، بنادم ما بقاش كيتيق، كيقول هادشي كذوب. واه نصحيهم كاع ما يقولوا كذوب. وانت غير نصحيهم مساكن راه بقاو فيا امي. بقى فيا راسي. مريم عطيني نضادري، تعصبت ومشى ليا الشوفه. مريم ضغطت مريم ومشى ليا الشوف، ما بكيت بعيني، جيب لي نضادر باش نقرا التعاليق. نصحيهم السعديه. غنسعد الكذوب. وبقاو فيا نصحيهم. هكذا يقول لك كتكذب. حلفي. ولا تيقولوها. يقولوا انت كذاب. ما كيتيقوش بنادم، ما بقى بنادم يتيق. علاش؟ دير انت كتيق بنادم. انا قلت لك الداودية هذيك جارتي خلاتها يا مولاي البنت تا كبرات كبرتها وكفاتها وكبرتها وطلعت الشعر ودارتها بنتها حيت والدها مسكينة وجات تما. قالت هادي ماشي بنتك، كتخدم معايا. قالت هادي بنتي وغتبقى جاتك وعنديها. سمعتوا البنات؟ قالت لكم ما غاديش تثيقوا بها حيت هي بصح ربات ودوك اللي رباتهم سمحوا فيها. حق عبد السلام كاين في اكادير دابا، زعما داك عبد السلام ورضوان ودوك الناس اللي ربيتي كاملين ما يكونوش يتفرجوا فيك ويشوفوك دابا. شوفوني عبد السلام مسكين قابي عليه المرا، سولت عليه قابي عليه المرا، قالت لي مربيها. علاش قالت لي؟ بغيت نسولك دابا انا ماشي بنتك؟ ايوا انت راه انت ما تبعك تعدى عليا، هو راه تبعوه. دابا بغيت نسولك امي سعديه، دابا الحقيقة انا مهليه فيك ولا لا؟ لا مهليه فيك، نقولها لك ديما الناس. نقولها لك الناس كتبغى نطلع. مهليه فيك؟ قلت لك الموطا. اش قلتي لي؟ راه كاينه واحد السيدة كتبغيني وكتبغي. دابا قولي لي دابا واش انا بنتك ولا لا؟ وانا بنتي حقيقة، وانا تابعك المروكانيه. اويلي على تابعني المروك. ما قالت سيري خلي السيدة تمشي بحالاتها. قلت لها لا. ماما قالت لي خليها تمشي بحالها وانا قلت لها لا. لا ما تفرق، حتى ما تفرقنيش. كتبغيني؟ جنبها كيقول لها. دابا قولي لي سيري كتبغيني؟ انا ماني ما كنبغيش. يلا اري لي 4000 ريال باش نخرجك. دابا انا ما عطيتك 4000 ما تقلزيني. وانت البارح اللي قلتي نوف الزين ديالي، شوفي عطاتك بوسي ليا نوف امي، بوسيها بوسيها باش نكمل معاك الهضرة، دعي معاها. اجي نقول لك دابا سمعيني، البارح قلتي لي ساره خرجيني نعطيك 4000، اليوم صبحتي مقلوبة عليا. عاودي نعطيك 4000 عادي. يلا اري 4000 دابا. انا شنو؟ ما كنتحدش. ما كنتحدش؟ لا ماشي 2000، 4000. قلتي لي 4000 البارح. ما بغيت نخرج لا والو. لا لا انا ما بغيتهاش، انا بغيت قلتي لي 4000 ريال غتعطيني البارح عطيتيني كلمة قلتي لي 4000. واخا ما كاينش الشمس، ما كايناش الشمس، عطيني 4000. البارح قلتي لي 4000 واليوم تقولي لي 2000. مالي انا دريه صغيرة؟ الشموس كاين الحال بارد، خرجيني باب الشمس. ما تيبرد الحال ونخرجك. تا 7 ماشي سوقك، عطيني 4000 وانا ديك الساعة غادي نخرجك. ما غنتفلاش عليك والله ما نتفلى عليك اقسم بالله. ما نخرجكش للسبعة. انا عارفه. اري 4000 وبعدي مني، حيت البارح وعدتيني قلتي لي غادي تعطيني 4000. انا قلت لك خرجتيني.